هذا كلام عظيم جدا فيما ينبغي أن تكون عليه حال الطائف. وفي قراءاتي ما رأيت مثل هذا الوصف الجميل لما ينبغي أن يكون عليه الطائف في طوافه. حقيقة كلام عظيم جدا ومتين للغاية، الحالة التي ينبغي أن يكون عليها الطائف في طوافه. وهذه الجملة للإمام الآجري رحمه الله، وهو إمام وناصح وواعظ، له كلمات وعظية لطيفة جدا تراها في كتبه مثل الشريعة وغيره من كتبه رحمه الله. فالحاصل أن هذه الكلمة عظيمة جدا في الحال التي ينبغي أن يكون عليها الطائف. وأنصح أن تهدى لكل معتمر. إذا علمت من أحد إخوانك معتمرا أهديه هذه الكلمة للإمام الآجري، لأنه إن قرأها وعمل بها عظم شأن طوافه وحسنت حاله في طوافه ببيت الله. يقول رحمه الله: فمن أحب أن يكون من هؤلاء، يعني من يحققون الطواف على الحال الكاملة التامة، خشع لله الكريم في طوافه، طاف بخشوع، يطوف وهو خاشع لله سبحانه وتعالى، وكان شغله بقلبه وبلسانه بالله متصل. القلب واللسان، القلب ذاكر واللسان ذاكر لله عز وجل، متصل أي بالذكر والانشغال بذكر الله ودعائه ومناجاته. وكان شغله بقلبه وبلسانه بالله العظيم متصل، وعن غيره من المخلوقين منفصل. لا يكون في قلبه ولا بلسانه اشتغال بالمخلوقين وأمور الدنيا وأشيائها وحاجاتها، لا ينشغل بشيء من ذلك. قال: دائم الذكر طويل الفكر. دائم الذكر طويل الفكر، يجمع بين الذكر والفكر، التفكر في آيات الله وعظمة الله وجلال الله وكماله سبحانه وتعالى. تارة يحذر وتارة يرجو. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. يجمع بين الرجاء والخوف، يرجو ويحذر. إن قال فيما بين الركنين: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، قالها بحضور فهم وتذلل وافتقار. لا يقولها مجرد قول باللسان، بل يكون فهمه حاضر، يستحضر معنى هذا الدعاء، ويستحضر أنه جمع له الخير كله، خير الدنيا والآخرة، ويتذلل لله ويدعو دعاء المفتقر إلى الله الطامع فيما عنده الراجي في نواله سبحانه وتعالى. قال: فمن كان في طوافه بهذا الوصف رجوت أن يجيب الله الكريم دعوته، أن يجيب الله الكريم دعوته ويرحم عبرته، لأنه في خشوع وخضوع وانكسار وذل لله سبحانه وتعالى، ويباهي به ملائكته، وتؤمن الملائكة على دعائه إن شاء الله، تؤمن الملائكة على دعائه إن شاء الله. نعم.